بس تمام. ممكن تديني علبة حلاوة؟ ده يا استاذ ايه ده؟ علبة حلاوة. انا شايفك بتعمل حاجات غريبة. أنا ساحر. يعني ايه ساحر؟ مش فاهم. ايه ساحر؟ ايه ساحر؟ أنا ساحر بس. ايه ساحر دي مش فاهم. بتجرب؟ بجرب ايه؟ جرب معايا. ايوه هتعمل ايه يعني؟ تسفرني امريكا مثلا وانا واقف مكاني؟ جرب معايا بقى. ايوه هتعمل ايه؟ حط 10 جنيه. ايوه اديك 10 جنيه بتاعت ايه؟ حط 10 جنيه. أنا ساحر بقول لك هخليها لك تبقى 100 جنيه. ال 10 هتخليها لي 100 جنيه؟ هو ده حاجة بتاعتي. هو لسه في الكلام ده؟ في معايا. يعني هتخليها لي 100 جنيه؟ هخليها لك 100 جنيه. صدق يا عم. 10 جنيه ايه؟ مش هتعمل بيها ايه يعني؟ حتى بس شغل أنا بقى حاجة بتاعتي أنا. هتخليها لي 100 جنيه؟ هخليها لك 100 جنيه. بتفكرني بهزر؟ ايه ده؟ مش عارف كده؟ مش إيدك؟ خلاص. ايه ده يا عم اشتغلت بقى ولا ايه؟ ال 10 جنيه راح فين انت ماسكها؟ مدينة. طلعت منين دي؟ طلعت. ازاي؟ مش كانت في إيدك؟ إيه اللي إزاي؟ مش كانت في إيدك؟ أنا جبتها لك. ده صحيح. دي حاجة بتاعتي أنا. ساحر ولا مش ساحر؟ انت بتتكلم بصحيح. ساحر ولا مش ساحر؟ انت كده ساحر. بالفوطة دي. كل حاجة بدي. ايوه يعني طب لو اعطيتك فلوس ثانيه لا هي مرة واحدة بس. لا هي مرة واحدة بس. مره واحده؟ مرة واحدة بس. يعني الاستاذ اشتغلت دي اشتغلت. مفيش الكلام ده. أنا قدامك وأعرف حاجة. شغل اشتغلت. طب ال 10 جنيه شغل اشتغلت؟ طب ما اشتغلت بقت حقيقة. طب لو طلع لك 10 جنيه تخليهم 100 جنيه؟ خلينا 100 جنيه. لا لا طلع 10 جنيه. ده اشتغلت. ماشي يا عم لا. تشوف. عشرة جنيه. ماشي. بس دي اشتغلت. هنشوف عندنا اهو ده طلع لي 100 جنيه يا استاذ. لكن 100 جنيه في ايدي ايه ده 100 صحيح. ثواني. عد تاني. 1 2 3 4 5. افتح ايدك. يا عم مش قلت لك شغل ايه يا اشتغلت؟ استاذ في ايه؟ 10 جنيه. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه؟ بس ال 10 جنيه معايا ما تثبتش. انا اعمل اللي انا عايزه. انا هعمل اللي انا عايزه. طلع لك 100 صحيح. انا ممكن اجيب 1000 جنيه ازاي ده؟ استنى فين؟ بس ده 10 جنيه عادي. انت عايز تشيل حاجه عليك وقت حسب مش فاهم. فوق كده. ايه رايك كده؟ طب ال 10 بتاعتي؟ خليها لك مش عايزها. معاك 100 جنيه كده مكسب. ايه رايك بقى معاك مره ثانيه؟ ليه طيب؟ ليه الثانية؟ اشوف انا احب الثانيه هخليها حاجه. انا احب اشوف النية. الثانيه تمام. تمام؟ بس لو سمحت هطلب منك طلب. انا محتاج بس ملايه. اعتقد انا طلعت بالحلويات ينفع؟ يا عم هرجعهولك. ترجع الصوره شويه كده اصلا عشان بس اعرف اخد راحتي. فين ال 100 جنيه الثانيه؟ دلوقتي تحت. قد كده بعد اذنك. اتفضل. هات كمان 100 جنيه. يعني تحتك برضه دي 200 جنيه كمان. هتطلعهم له كام؟ 1000 جنيه. كام 100؟ 100 يعني هو عايز هيحط لك 200 طلعهم طلعهم له 1000. يعني ايه كده 200؟ هيرجعهم لك 1000 اه بس انا كده هحطه 200. وال ال 100 دي اختبار تحت. ال 100 جنيه كده هعطيله 200 يبقى كده 200. بس دي شغاله خلي بالك. الشغاله ده طلع لك ال 100 جنيه مش محتاج 100 جنيه قدامك. ماشي نخلينا ورانا للاخر احنا انت كسبانين. خدت 100 جنيه من 10 جنيه خدت 100 جنيه. بس كده بقى 200. ايوه ما انت كده ليك 200 معاك. طب بعد اذنك يا استاذ انت مش خدت من 10 جنيه 100 جنيه؟ تمام. هديك من 200 جنيه 1000 جنيه. كده يبقى انا يبقى 200 بتاعتي. كده ليك 200 اه كده ده كان لك 200. تمام. مكان ما جبت ال 100 جنيه هحطهم في مكان تاني. تمام. اهو. طبعا انت بس ازاي يعني؟ انت نفسك كده عملت هتحطهم في ايه؟ المكان اللي طلع منه 100 جنيه. ايوه معرفش هتعيش دي حاجه ولا لا. بتحصل. في انت كده ماشي حاجه دي في النص. بنوصل للنص كده بس بالله. هيعمل ايه هو مش فاهم هيعمل ايه؟ مش فاهم. ماشي يا عم ثواني. طب ثواني كده اللي انت طب بس عجبت كده. ثواني بس لان الفلوس تطلع. عد حد خمسه. عد حد خمسه. 1 2 3 4 5. عد تاني. 1
2 3 4 1000 جنيه يا استاذ. 5 كده كده. معاد الشغل يا عم انت اللي جابك ايه ده؟ انت كان واحد مكانك. مين ده؟ مين اللي جابه ده؟ انت كان واحد مكانك دلوقتي انتوا مين؟ انا جيت هنا ازاي؟ بس واحد مكانك دلوقتي واقف مش مع واحد ممكن اعرفك واحد مين؟ انا لسه فاهم منهم وايه يا عم هو واحد مني 200 جنيه دلوقتي مش انا قلت لك اشتغلها انت ما سمعتش كلامي ده جه ازاي ده؟ مش عارف مش انا قلت لك اشتغلها استاذ يعني انا 100 جنيه تحت الواحد كده انت اشتغلت ولا ازاي ولا باظ ولا ايه؟ واحد قابلته كده يا باشا لسه فاهم الموضوع كده ازاي؟ انا كنت عم هجيب لك فلوس هجيب لك فلوس ثواني يا عم ثواني انا لسه فاهم لما كنت بكلم مش انا قلت لك اشتغلها ده ايه اللي جابه مش انا هنا؟ قلت لك اشتغلها انا صحيت من النوم ما اعرفش ايه صحيح منهم انتوا بتشتغلونا يا استاذ. جيت هنا ازاي؟ ما قابلتش حد ولا يا باشا شفت انت هتتعرفوا على بعض دلوقتي انا ليا دلوقتي 200 جنيه ده عند مين لا طلع منين ده؟ انا ماليش دعوه مش انا قلت لك اشتغلها طب بص يا باشا انا ما اعرفش انا جيت هنا لا لا انت اشتغلت يا عم في ايه؟ لا يا عم انا جيت هنا ازاي؟ انا جيت هنا ازاي؟ انا ماليش دعوه انا ليا 200 جنيه قول لي فلوس يا عم انا ما اعرفهمش اصلا جيت هنا ازاي؟ انا ليا 200 جنيه انا عندي فلوس يا عم مش ذنب بقى فلوس ايه يا عم انا جيت هنا ازاي وانت جيت لي هنا ازاي؟ حل مشكلتكم بعدين انا باخد فلوسي حل مشكلتك بعدين بص لي ايه يا استاذ؟ انا بس بتحل الفلوس اللي انت بتتكلم عنها حل مشكلتكم بعدين حل مشكلتك بعدين يا عم انت الفلوس يا استاذ. حل مشكلتك بعدين انا الوقت ده اديها لي امشي وانت حل مشكلتك بالظبط انا مش فاهم حاجه يا باشا حل مشكلتكم انت مش فاهمني ليه حل مشكلتكم بعدين انا ليا 200 جنيه شوف ده انت عايز ايه تاني؟ ايه ده بس مش عيب. يا عم لا ما تقوليش انت هو انت هجيب لك يا عم 10 يا استاذ. وعندك كام ايه حاجة ليه كده؟ ايه لا انتوا خدت منها. كلت منها انت ما تعرفنيش ولا ايه؟ مين انت؟ ما عندكش فيسبوك؟ ما عندكش يوتيوب؟ ما عندكش الحاجات دي؟ مين انت؟ سعيد حرقان بالساحل. مين ساعة حركات دي؟ انا اول مرة اسمع عنها. بس أول مرة تشوفه؟ اول مرة اشوفك، اول مرة اسمع عنك اصلا. بتعمل حركات غريبة كده. ايه يا عم في ايه؟ سيب بس الحاجة بتاعت الراجل. الغاية دي. طب بجد ما تعرفنيش؟ ما اعرفكش. لا مين انت؟ الساحر سعيد حرقان؟ ما اعرفكش. ما انت قلت سعيد حركات دي شغل. ما تعرفنيش يبقى تعرفني. عندك قلم تكتب بيه؟ عندي عايزه ليه؟ هات. مش انت قلت ما اعرفكش؟ مش انت قلت ايه؟ القلم ده ايه؟ كلام جاهز. القلم ده ايه؟ سليم؟ ادي حتى 5. في ايه؟ ادي حتى 5 مش ده قلم. مش سليم قدام النوم موت ادي حتى 5. خد. ما تسألنيش ازاي؟ هو كسر ولا ما سمعتش صوت كسر ولا مش هتسمع بقول لك سعيد حرقان بتاع حركات. وانت كده ساحر يعني لما تمسك القلم تكسره ويبقى ساحر؟ طيب ابقى ساحر انت؟ هات القلم. تكسر القلم تبقى ساحر؟ ده ايه؟ شايفه انت ايه؟ شايف القلم ايه؟ مبسوط. عد معايا. هات. 1 قوم. 2 ها 3 4 5. ايه؟ 5. ايه ده؟ ايه ده؟ وريني. طب وريني. مفيش مكان خالص. وريني. خلاص. ها؟ صدقت ولا ما صدقتش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هنقول في الفيديوهات طب فين مكان الفصل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. صدقت ولا ما صدقتش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. صدقت ولا ما صدقتش؟ انا مستغرب. انا عارف ان انت مصدوق. صدقت ولا ما صدقتش؟ الصراحه مش انا اسمك كلمة ايه؟ مصطفى معاك عمر ورايا كده؟ تاني عمر ورايا كده؟ 10 20 5 اللي انت عايزه. ايوه هتعمل بيها يا استاذ. دي كام؟ 10 جنيه. مخلفه لك 100. هي بتاعتك. مش محتاج حاجه. ده 100 جنيه؟ دي لو خلفها لك 100 يعني. مش شرط ازاي؟ لو بقت 100 تصدقها ولا مش هتصدقها؟ ازاي؟ حاجه غريبه. لو انت منك كام؟ 10 انت جنيه. مطلع كام؟ 10 جنيه. افتح ايه؟